رح نعمل كرات الجبنة المالحة بثلاث مكونات بس. بنحتاج 300 جرام جبنة موزاريلا، بنحتاج بيضة، بنحتاج نص معلقة صغيرة ملح، نحتاج 3 معالق نشا، نخلطهم مع بعض. بنبلش نعمل فيهم دوائر. ونجهز فيهم للقلي. بنحمي الزيت لنجهزه للقلي، وبنسقط فيه كرات الجبنة اللي نحن عملناها. نقلب على النار عشان يتحمروا من جميع الجوانب بنفس النسبة. أول ما يصير لونهم ذهبي بنشيلهم من الزيت، وهيك بنقدمهم بطبق التقديم، وصراحة بيشهي.